السلامة ومرحبا بكم في برنامج عندي فكرة. البرنامج اللي الهدف متاعه مساعدة التونسيين وتونسيات باش الأفكار متاعهم تولي مشاريع وتحل عينها على الدنيا. برنامج عندي فكرة هو أول راديو رياليتي في تونس بمبادرة من تونيزي تيليكوم انتربريز وراديو اكسبريس اف ام، واللي وصل لسنا للنسخة الثالثة متاعه، وإن شاء الله نكونوا توفقنا في المهمة متاعنا من نهار اللي بدينا المغامرة هذه. ايش معناه هذا الكل؟ هذا يعني اللي واحد من المتبارين متاعنا باش يربح 20 مليون من عند راديو اكسبريس اف ام وتونيزي تيليكوم انتربريز عام مرافقة للمشروع وحملة إشهارية كبيرة على راديو اكسبريس اف ام. في النصف الثاني متاع برنامجنا المتبارين باش يعديوا وقتهم ما بين لي فورماسيون لي سيونس دو مونتورينغ ولي فامو برايم بالطبيعة، لكن ما ننساوش اللي في وسط هذا الكل كل واحد منهم لازم يخدم ويقوي فكرته بالنصائح نتاع لي فورماتور والجوري. اسنا كيف العاده ولا لا يقتلنا عاده باش يرافقنا في برنامج عندي فكره لي بارتنير نتاعنا الام اس بي، الميديترينيان سكول اوف بزنس، لا بي اف بي ام، بنك تمويل المؤسسات الصغرى والمتوسطه، لا بنك مونديال، لي سي او، لانستيتو عرب دي شيف دونتربريز. في الاسابيع الجايه المتبارين باش يخرجوا بالواحد حتى لين يقعد معنا الفايز ولا الفايزه نتاع سنة. الخبره والدبلوم ما يهموش برشا، كيف العمر والاكسبيرينس بروفيسيونيل. المهم هي الفكره والنضج نتاعها ومدى امكانيه تحقيقها على ارض الواقع. المتبارين نتاعنا شاركوا في اول فورماسيون تحضيرا للبرايم الجاي. بدينا مره هذه بموضوع مهم ياسر لاي انتربرونور. اشنو لونفيرونمون كونكورونسيال دو لونتربريز. هذا باش يعاون كل متباري انه يفهم في انا مارشي موجود وكيفاش يزاحم الشركات الاخرين. فرد وقت حبينا المتشاركين يفهموا اللي باش يركزوا ساقيم مليح في المارشي نتاعهم لازم الموديل دو بيزنس قوي. وفي هذا الكل شكون لو فورماتور اللي شرفنا الجمعه هذه؟ المره هذه كان معنا السي وهب زويد، ماتريزار دو لي اس جي في التسعينات، وهب متخصص في الماركتينغ اي لو ديفلوبمون دي زافير اللي خلاه يوصل اليوم سكون ابل ان سيريال انتربرونور. Je suis entrepreneur, je suis patron d'entreprise, j'ai pas mal d'expérience au niveau business, en termes de création, mais en termes de travail également avec quelques multinationales. Et donc, au fait, dans ma présentation, j'essaie beaucoup plus de vous donner un retour d'expérience beaucoup plus qu'autre chose. اللي خلاه يوصل اليوم سكون ابل ان سيريال انتربرونور. حاجة من الحاجات اللي الفورماتور متاعنا حب يركز عليها اللي كيف تعمل شركة لازمك تربح فلوس. Les chiffres ça inspire, ça donne l'idée. Les chiffres ça réconforte également. على خاطر كي قاعد تخدم في البزنس موديل نتاعك وقاعد تخدم في الفكرة نتاعك et que par la suite vous allez descendre ça sur une feuille Excel. C'est important de voir comment votre projet il est viable, comment il est rentable, كيفاش مكون، من شنو هو متكون، quels sont les circuits, quels sont les aboutissants, les composants du truc, quels sont, enfin on parlera de route to market par la suite, de manière de distribuer, comment distribuer. Toute l'histoire devrait être vachement claire dans votre tête. Si à un certain moment, vous pensez que vous تقعد ما بينك وما بين روحك قدام مرايه تعاود تحكي ليستواغ نتاع البروجي نتاعك وتحس روحك اللي فما دي كيستيون اللي ما تنجمش تجاوب عليهم ولا جاتك فكره et tu ne sais pas comment la présenter sur son projet, c'est que c'est pas encore prêt. ما كانش الحكايه زايده بالطبيعه. اكثر حاجه مهمه هي انك تعرف كيفاش الفلوس هذه باش تدخل، وهنا نحكيو على قوه واهميه لو موديل دو بيزنس. Cette constatation elle est prise comme une donnée forte, un fort argument ou bien... Ça dépend. Ça peut être un marché qui n'existe pas aussi. J'ai un problème. Si je ne peux pas suivre la même vitesse de croissance de marché, cela veut dire impérativement que je suis en train de perdre des parts de marché. Si je perds de parts de marché, je perds du revenu. ديما نتعلموا سواب. الكلام نتاعك ينجم يفكر بوكو دو جون انتربرونور اللي قد ما تكون فاهم روحك كيفاش الشركه نتاعك باش تكبر قد ما الفيزيبيليتي نتاعك تكبر، لكن في هذا الكل فما فخ لازم المتبارين والعباد اللي تسمع فينا تتفاداه. tomber surtout amoureux du projet. Il faut savoir garder vraiment la tête froide. Les sentiments dans le business ne sont pas bons. Les sentiments dans le business ne sont bons que dans un seul cas, et c'est même pas un sentiment, c'est le flair. C'est sentir, faire confiance à ce que vous êtes en train de ressentir. Faites confiance à votre vision des choses, à votre feeling, à votre sensation, à votre sensation par rapport au marché, par rapport aux clients. Faites confiance à ça. N'ayez pas peur. باب ملا سواب هذا طلع يفهم في الموديليزاسيون دو بيزنس والحب زاده، خبره كبيره وكلام معقول. اما شنو يعملوا له الموديل دو بيزنس نتاعنا مع الوقت وقت اللي تكبر الشركه سورتو. واضح ياسر سواب. الهدف هنا ان نفهموا انه ما فما حتى شيء في جي وقت اللي شركه في اول ايامها ولا حتى كيف بدات تكبر. اللي يحب ينجح يلزم ديما يعرف كيفاش يل سادابت للسوق والانفيرونمون نتاعو. هذا الكل ما يصير كان افيك ان ايتا ديسبري انوفون. اوتون دو ديتاي اللي تخلي المتبارين نتاع عندي فكره يفهموا اللي مغامرتهم ماهيش لعبه، واللي يحب يكبر في السوق ما عليه كان يبني موديل دو بيزنس فور اللي نجم يتغير مع تغيرات الانفيرونمون نتاع الشركه. وباش يكون الموديل دو بيزنس نتاعك يعطي نتيجه لازمك تعرف شنو هي الاكسبيريونس اللي باش تعطيها للكليون نتاعك. المتبارين نتاعنا اليوم يكتشفوا في برشا حاجات جديده ما بينات الموديل دو بيزنس وكيفاش الشركه تحاول تتاقلم على المارشي نتاعها. المتبارين نتاعنا حاولوا انهم ما يضيعوا حتى انفورماسيون. Si je présente un business plan et ça va être
plus accepté pour le financement. Mais le business model, ça va être un peu vague et ils vont demander plus de détails, plus de chiffres. كيفاش نجم نصنع la même ولا نعمل le prototype de la même carte en dépensant 10 fois moins ou en utilisant un autre moyen ou un autre procédé technologique pour gagner encore du coup. Sans par autant toucher à la qualité, hein. Je parle à qualité égale. اي لكن باش نعرف شنو هي الاستراتيجيه نتاعي باش نقعد ديما عندي دي دو مارشي مهمين واللي نجم نكبرهم، لازم باعث المشروع يعرف انواع لي كونكورون نتاعو، على خاطر كيف ما نقولوا على كل كريمه. عندنا المتباري مقداد مروان اللي عنده فيرم ديلفاج دي فيرماران. في المثال هذا المفهوم تاع المحيط التنافسي للشركه ماهوش ايفيدون برشا. لا بروكسيميتي سي با ترو امبورطون على خاطر اول حاجه لا كالي بور سيت كاليتي لا افيك سو بري لا معناتها ديجا تي غانيون معناتها بور لو ريفوندور اللي باش يعاود خاطر باش يشري من عندك ويعاود يبيع مش باش تبيع للكليون فينال طول انت. Est-ce que je peux considérer les chiffres, les statistiques, أنه النمبر نتاع العباد اللي عندهم المرض هذا هو المارشي نتاعي. Bien entendu, من بعد كي suivant le coût نتاع الميديكامون ça va on va classifier. Donc ما نسحقوش vraiment faire des statistiques ونمشيو نعملوا des études de marché. Donc je peux être sur quelque chose qui est complètement sympathique, mais je dois la remodeler pour être en phase avec le marché. زايدة شوية على المارشي ميسالش، mais مش بعيد عليه برشا. نشكروك سي وهاب على المعلومات القيمه هذه الكل. الفورماسيون نتاعك كانت هايله برشا، ونستناو انه كلامك اليوم نشوفوه عند المتبارين نتاعنا في البرايم الجاي قدام الجوري. كان هذا عندي فكره لليوم. من الاسبوع الجاي باش تسمعوا معنا اول برايم في النهائيات، وباش يرجع معنا نوتخ شير جوري. تلقاو لي بودكاست نتاع البرنامج على www.radioexpressfm.com. كان معاكم محمد علي شبعان، نقول لكم على سمان بروشين، اقعدوا في فورما وباي باي.